اشتركوا في القناة يا من يعز على نفس تدلله كم زاء كابد فيك الزل والوهن ضروا بما بي ولولا الدمع كان دما لما تظنوه إلا عارضا هتنا فرب زي سفه قد هب يعزلني فقال أنت الفتى المضنى فقلت أنا وهل أخاف على سر الهوى أخدا وقد خلقت على الأسرار مؤتمنة فدع غرامك يطوين وينشرني ودع زول يطوي جنبه الضغنة من كان مثل لم يحفل بمثلهم ومن أحب استلان المركب الخشن كأنما الحصن أمس فيك مجتمعا فأينما نظرت عيني رأت حسنا وإن تكن للعاشقين فما يزال أمر الهوى فيما بيننا فتنا فاسأل محياك كم أخجلت من قمر وسل قوامك ذا المياس كم غصنها وكم يبيعك أهل العشق أفئدة وأنت لا عودا تعطي ولا ثمنها فيما اكتصاصك في قلب تعزبني وما جنيت ولا قلب عليك جناء أما كفان ما ألقاه من زمني حتى أغالب فيك الشوق والزمن إني وإياك كالمنفي عن وطن أي البلاد رأى لم ينسه الوطن وما أطاف بقلب في الهوى أمل إلا بعثت عليه الهم والحزن ليهنك اليوم أني ممسك كبدي وإنها قطع تجري هنا وهنا وفي الجوانح شيء لست أعرفه لكن أهل الهوى يدعونه شجناء يبيت ينبض قلبي من تقلبه حتى إذا ذكر منهاجه سكنا فهل رصيت لمن لو بس لوعته مع الصباح لأبقى الطير والفننة وهل تعلننا يوما بموعدة وإن تكن لا تفي سرا ولا علنة أو أن نفسي على كفيك لنحضرت ولو دفنت لما بليت من دفنة وز الشقاوة مكرون بشقوته أن تقلب جرت خلفه المخنة سهرت والليل أمس للورى سكنة فمن يدل على أجفاني الوسارة أرعى نجوما حتى إذا أفلت القيطر الطير في تحنانها الأذن وأسأل الكب عن روحي وعن بدني فلا أرى لي روحا ولا بدن يا من يعز على نفسي تدلنك كم ساء كابد فيك الزل والوهن ضروا بما بي ولولا الدمع كان دمان لما تظنوه إلا عارضا هتنا ورب زي سفعين قد هب يعزلني فقال أنت الفتى المضنى فقلت أنا وهل أخاف على سر الهوى أخدني وقد خلقت على الأسرار مؤتمنة فدع غرامك يطوين وينشرني ودع أزول يطوي شبه الضغن من كان مثلي لم يحفل بمثلهم ومن أحب استلان المركب الخشم كأنما النصن أمس فيك مجتمعا فأينما نظرت عيني رأت حسنا وإن تكن للعاشقين فما يزال أمر الهوى فيما بيننا فتنا فاسأل مخياك كم أخجلت من قمر وسل قوامك زن مياس كم غصنا وكم يبيعك أهل العشق أشئدة وأنت لا عوضا تعطي ولا ثمنه فيما في صاصك في قلب تغذبني وما جنيت ولا قلب عليك جناه أما كفان ما ألقاه من زمني حتى أغالب فيك الشوق والزمنه إن وإياك كالمنفي عن وطن أي البلاد رأى لم ينسه الوطن وما أطاف بقلب في الهوى أمل إلا بعثت عليه الهم والحزن ليهنك اليوم أني منسك كبدي وإنها قطع تجري هنا وهنا وفي الجوالح شيء لست أعرفه لكن أهل الهوى يدعونه شجنة يبيت ينبض قلبي من تقلبه حتى إذا ذكروا من هاجه سكنه فهل رصيت لمن لو بس لوعته مع الصباح لأبكى الطير والفن وهل تعلننا يوما بموعدة وإن تكن لا تفي سرا ولا علنا أو أن نفسي على كفيك لن حضرت ولو دفنت لما بليت من دفن وزو الشقاء وتمكرون بشقوته أن تقلب جرت خلفه المحل سهرت